والله تعبتنا يمه، وين هم؟ هذا البيت يمه. إيه؟ هذا باعي. إيه؟ لو من هذا البيت اخذ لو بعد ما اخذ. بس كن حلوة مثل وجهي. يمه احلى منك. يلا مشينا. تعال. مو هيك، مو هيك هيك. يلا مشينا ترى. حياكم الله، زارت البركة. زارت البركة وين هي؟ لا تفشينا. حجية، بدايتها تحشيش، نهايتها شنو؟ امرونا بشنو نقدر نخدمكم؟ والله جايين اليوم نخطب بيتكم لابني حسوني. حجية، يا هي منهن؟ كم واحدة عندك؟ والله يا وليدي بس وحده. عادي، احنا نرد الصغيرة. حياكم الله حجية، بس قل لي ابنك وين يشتغل؟ يما ابني عطلان ما يشتغل. يمه بداعتي مو سكتي. زين حجية، ابنك يدخن؟ لا ما يدخن بس يشرب. شو يشرب حجية؟ اشرب. يما ابني يشرب كابتشينو، كوكاكولا، ع. شو يشرب؟ شو ما سويتي؟ بعد لو عدد نفيس ما يعطينا ويعطينا مرة. ها يشرب، والله حقه يشرب اذا انت امه، هذا ويه مال كلغه. يلا حجية بدون ما ترود، يلا. ارتاحيتي؟ يما ما عليك بيهم، اكو نسوان ضالة، اذا ما تريد بتختفي تذبحني. جنة وها جنة ظن رباي وغذلنا. شو تقول لو نتزوج انا وياك؟ وهذا وجهك مال مرة. طلع برا، طلع برا.